بسم الله الرحمن الرحيم. يا سامع كل صوت، يا سابق كل فوت، يا عدتي في شدتي، يا حافظي في غربتي، يا مونسي في وحدتي، يا ولي في نعمتي. يا سامع كل صوت، يا سابق كل فوت، يا عدتي في شدتي، يا حافظي في غربتي، يا ظهر اللاجين، يا أكرم الأكرمين، يا ولي المؤمنين، يا أسمع السامعين، يا غياث المستغيثين، يا أبصر الناظرين، يا أمان الخائفين، يا جار المستجيرين، يا ظهر اللاجين، يا أجود الأجوادين، يا ولي المؤمنين، يا أكرم الأكرمين، يا غياث المستغيثين، يا أسمع السامعين. الله أكبر، يا قادر، يا مقتدر، يا مقدم، يا مؤخر. الله أكبر، يا قهار، يا سلام، يا عزيز، يا مؤمن. الله أكبر، يا عزيز، يا جبار، يا قهار، يا مصور. الله أكبر، يا رزاق، يا عليم، يا لطيف، يا مجيب. الله أكبر، يا قادر، يا مقتدر، يا مقدم، يا مؤخر. الله أكبر، يا قهار، يا سلام، يا عزيز، يا مؤمن. الله أكبر، يا عزيز، يا جبار، يا قهار، يا مصور. الله أكبر، يا رزاق، يا عليم، يا لطيف، يا مجيب. الله أكبر، يا قادر، يا مقتدر، يا مقدم، يا مؤخر. أستغفر الله، يا مجيب، يا رقيب، يا حسيب. أستغفر الله، يا كريم، يا حكيم، يا عظيم. الله ربي لا أشرك به شيئا، يا رشيد. الله ربي لا أشرك به شيئا، يا بصير. الله ربي لا أشرك به شيئا، يا نور. الله ربي لا أشرك به شيئا، يا هادي. الله ربي لا أشرك به شيئا، يا رشيد. اللهم إذا كان رزقي في السماء فاهبطه، وإذا كان في الأرض فأظهر، وإذا كان بعيدا فقربه، وإذا كان قريبا فيسره، وإذا كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. يا سامع كل صوت، يا سابق كل فوت، يا عدتي في شدتي، يا حافظي في غربتي، يا مونسي في وحدتي، يا ولي في نعمتي. يا سامع كل صوت، يا سابق كل فوت، يا عدتي في شدتي، يا حافظي في غربتي، يا ظهر اللاجين، يا أكرم الأكرمين، يا ولي المؤمنين،
يا أسمع السامعين، يا غياث المستغيثين يا أبصر الناظرين، يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين، يا ظهر اللاجين يا أجود الأجوادين، يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين، يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن، الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور، الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب، الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن، الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور، الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب، الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر، أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب، أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم، الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد، الله ربي لا أشرك به شيئا يا بصير، الله ربي لا أشرك به شيئا يا نور، الله ربي لا أشرك به شيئا يا هادي، الله ربي لا أشرك به شيئا يا رشيد، اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهر، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه.